Hi، كيفكن يا حلوين؟ شو الأخبار؟ رايحين نحضر مباراة سوريا وقطر. صح متأخرين، بس إنه منلحق الشوط الثاني إن شاء الله. ما ورجيتكم الشجرة، شوفوا تغير ديكور البيت، صارت المراية هون، هون الكنبايات، وهون الشجرة، وهونيك البيانو، وهيك يعني صار الوضع، عرفتوا؟ صار هيك بالمراية يبين. شوفوا ماما، أضواء بكل مكان، فراشات بكل مكان، ما بعرف مو فراشات، بيبيونات. بس والله هذا ال outfit، ورايحين نحضر المباراة. Okay guys، اجينا نشجع بلدي سوريا. شوفوا الحمد لله وصلنا 0-0، يعني انه وصلنا منيح، ممتاز الوقت. صح متأخرين، ثلاث ارباع الماتش رايح علينا، بس شو هلا ان شاء الله يا رب. ادعوا لنا، ادعوا لنا.